السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنا هالتلفزيون موديل قديم ما عنده قدرة على الإقلاع نهائيا. هلا بنشوف شو المشكلة وإن شاء الله يكون خيرا. هلا بنطلع على المسارات، بنشوف شي مسار مقطوع، فاصل، فاسخ مع هالزمن، وإن شاء الله تنحل مشكلته. الحمد لله انحلت المشكلة، ألا وهي هاي المقاومة المتغيرة. واضحة؟ هاي المقاومة المتغيرة هاي مسؤولة عن الجهد العالي لللاين. يعني لازم يجي عندي على الترانزستور هون الفولتية تكون 110، فكانت هذا السبب الرئيسي. كان شو مشكلتها؟ مضروبة تعطيني أقل من 95، 85، 75، فما عنده قدرة اللاين أو الجهد المطلوب لحتى يفتح، أو ترانزستور اللاين لحتى يعطينا هذا الجهد المطلوب. فما كان عنده قدرة يعطي أمر الدفليكشن حتى تشتغل الشاشة بشكل الطبيعي. فالحمد لله حلت المشكلة. ما شاء الله كان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.